من هما الملكان رقيب وعتيد؟ إن رقيب وعتيد هما من ملائكة الله المقربين، أرسلهم الله عز وجل ليقوموا بحفظ عمل الإنسان وأقواله، خيرها وشرها. فإذا ذكر الله سبحانه وتعالى بلسانه كتب رقيب لفظ الذكر، وإذا ذكر الله الإنسان في نفسه بغير لفظ اللسان والشفتين فعندها لا يعلم رقيب ما توسوس به نفس الإنسان، ولكنه يعلم بذلك الذي خلق الإنسان، وهو أقرب إليه بعلمه من حبل الوريد، فيوحي الله إلى رقيب بما وسوست به نفس الإنسان من الذكر الخفي، فيتلقى رقيب الوحي من ربه فيقوم بحفظه في الكتاب المطهر الذي بيده. ورقيب سفير مندوب لجنة المأوى لكتابة ما يؤدي إليها من قول وعمل صالح، لذلك يسميه الله في القرآن سفير. فهذان الملكان يكتبان عمل الإنسان، عن اليمين وعن الشمال قعيد، أي ما يتحدث ابن آدم من قول، أي ما يتكلم بكلمة، إلا لديه رقيب عتيد، أي إلا ولها من يراقبها معتد لذلك يكتبها، لا يترك كلمة ولا حركة إلا وعليه تدوينها. أما دورهما الفعلي فرقيب مراقب ليلا ونهارا لا ينفك عن الإنسان، أما عتيد حاضر لا يمكن أن يغيب ويوكل غيره، فهو قاعد مراقب حاضر لا يفوته شيء.